Donc كما قلت on va cliquer deux fois sur l'outil effacer باش يبقى toujours actif. دونك هنا غادي نمحي هادو. واحد القضيه مهمه في لو ديسان في 2D خاصني توجور نرسم بروفيل فيرمي كونتور فيرمي. الا مشيت هنا لو كوتي 3D غادي يطلع لي ايرور مع هذا ماشي كونتور فيرمي كاينين عندي دي انترسيكسيون ما خاصش يكون عندي كاع دي انترسيكسيون في لو ديسان. دونك دابا مولا عندي حتى شي انترسيكسيون ولا عندي كونتور الا بديت باغ اكزومبل من هاد لو بوين غادي نبقى غادي حتى نرجع لهاد لو بوين سون انترسيكسيون مع ان اوتر تري. دونك باغ اكزومبل ها هي هاد لا فورم نقدر نزيد نرسم واحد لو سيركل لداخل ندير ليها اون كوت. كيف ما قلت لكم دابا ما تركزوش انا عارف راسي تنزربي ماشي لوبجيكتيف حاليا هو تبع معايا ايطاب باغ ايطاب بغيت نعرفو لو لوجيسيال تو سامبلومون سي اون بيتيت انتروداكسيون. هنا باغ اكزومبل نديرو واحد 40 صافي. دونك دابا باغ اكزومبل هذا هو لو بروفيل دو دي ديالي. شنو خاصني ندوز لا بارتي 3D بوغ ترانسفورمي هاد لو بروفيل 2D اون اون بيس 3D. دونك في الاول باش ندوزو من 3D ل 2D كنا بركنا على لوتي اسكيس. دابا غادي نمشي على هاد لوتي هذا كيسابيل سورتير دو لاتولي. اون فوا اني نبرك عليه غادي نخرج من لاتولي 2D لاتولي 3D وغادي يبان عندي هنا دي فونكسيون ديال لاتولي 3D. دونك كاين عندي هاد لا فونكسيون اكستريزيون الا بركت عليها شكون هو لوبجيكتيف ديال الاكستريزيون اي بروفيل كيف ما بغا يكون لتحت في 2D تتحولوا en 3D. هنا خاصني نديفيني لا لونغور ديال الاكستريزيون باغ اكزومبل 40. دونك هي عندي لا بيس ديالي. هنا لتحت كاين عندي لي زيتي دو نافيغاسيون. هاد لوتي هادي تيتسمى سونطري تو. باغ اكزومبل الا كانت لا بيس كيلكونك في شي بلاصه نبرك على سونطري غادي تجي الوسط. هاد لوتي هذا بور ديبلاسي لا بيس هكذا. هاد لوتي بور فير لا روتاسيون ديال لا بيس هكذا سوا من هنا. ولا كاين عندي هاد لوتي هذا كيسابيل لا بوسول. هنا ممكن ندور لا بيس هكذا سيفون مثلا في هاد لو بلون ولا في هاد لو بلون ولا في هاد لو بلون ولا نديبلاسيها في هاد لو بلون ولا نديبلاسيها في هاد لو بلون. ولا الا بغيت ندورها كاع بحال هكذا ندورها من هنا. كاين عندي هاد لوتي زوم هادي باش تنقص صافي. كاين عندي هذا بوغ افيشي بليزيور فيو ديسيليكسيوني باش نرجع هنا بوغ افيشي لي في سوا في د فاس باغ اكزومبل سوا في في دو سوا دو غوش دو droite ainsi de suite من الفوق ainsi de suite. هنا l'apparence et le rendu. donc l'apparence الا بقيت على هادي غادي ماشي بعدا ندير ليها لا فيو ايزوميتريك. هنا غير l'apparence ديال لا بيس الا بغيت نبين لي تري لي زاري هما لي زاري غادي يبانو. بغيت نحيد لي زاري اللي تيكونوا في لي ساكل نحيدهم ainsi de suite. دونك فوالا غادي معكم دابا توجور باقيين في لا بارتي انتروداكسيون. غادي نشوفوا لا ماجوريتي ديال لي فونكسيون اللي كاينين في لا بارتي 3D كل وحده شنو تدير. دونك لا بارتي 3D on va passer la partie on va voir tous les outils اللي كاينين في لا بارتي 3D. دونك شنا اكستريزيون كاينه هاد لا فونكسيون بوش تنجبد لكم كاع هاد لا باغ دوتي حقاش هادي هي لا باغ لا بلوز امبورطون. هنا كاينين عندي دي فونكسيون مرتبين بواحد لا ميثود سبيسيال. كاينين عندي تتلقى فونكسيون اللي تدير لا كرياسيون ديال لا ماتيير و فونكسيون تحت منها تدير انليفمون ديال لا ماتيير بميم ميثود. دونك هنا كاين عندي اكستريزيون سي لا كرياسيون ديال لا ماتيير وهادي بوش سي انليفمون ديال لا ماتيير بنفس لا ميثود. باغ اكزومبل si on sélectionne par exemple هاد le plan toujours il a besoin de dire ay opération 3D ضروري خاصنا نرسم un profil en 2D. donc par exemple on va sélectionner هاد le plan puis je vais faire esquisse وندير par exemple شي حاجه بحال هكذا
دونك هذا سي ان بروفيل 2 دي. غادي ندير سورتير دو لاتوليي باش نمشي لو بروفيل 3 دي. سيبوزون الا بغيت ندير بوش تو سامبلومون ترو، عندي دابا لو بروفيل، نسيليكسيوني لو بروفيل ديالي ونبرك على بوش، ندير باغ اكزومبل واحد البوش 20 مليمتر. دونك هنا غادي تحفر ليه واحد الحفره ديال 20 مليمتر. دونك هادي اكستريزيون بور لا كرياسيون ديال لا ماتيير، بوش بور انليفمون ديال لا ماتيير بميم ميثود. كاين عندي لا فونكسيون ريفولوسيون. لا فونكسيون ريفولوسيون سي لا كرياسيون ديال لا ماتيير، ياك لا كرياسيون ديال لا ماتيير ولكن دين فاسون ريفولوسيون روتاسيونيل. سي بون. دونك هنا سيبوزون عندي شي حاجه بغيت نرسمها قرعه دايره، هذيك باغ اكزومبل خابيه ولا لي فورم دو ريفولوسيون نقدر نرسمهم بهاد لا فونكسيون ريفولوسيون. توجور لا بروميير ايتاب ا فير اي désélectionner un plan. Par exemple, on va sélectionner le plan Y, Z. Puis, on va cliquer sur Esquisse. On a la forme quelconque. On va cliquer sur la forme on va dessiner une forme quelconque. Par exemple, بحال هكذا. ناخد كوب، ديزولي، ناخد هاد لوتي كوب، دابا نقادو مزيان. سيبوزون عندي هاد لو بروفيل، دونك نرسم هاد لو بروفيل وخاصني نرسم حتى واحد لاكس دو ريفوليسيون. دونك هذا اوتي اكس دو ريفوليسيون. ممكن نرسم واحد لاكس، ممكن نرسم نيمبورط كيل تري بهاد لوتي اكس، ولكن ما تيدخلش اون كونسيديراسيون في لو ديسان. دونك فوالا لو بروفيل 3D. On va sélectionner la fonction révolution, puis on va sélectionner le profil. Donc par la suite, on va créer la forme circulaire ou de révolution. Et là, on peut déterminer l'angle de revue de balayage, ainsi de suite, dans les deux côtés. Donc voilà la forme en 3D. Donc, كيف ما قلت l'objectif est باش نعرفوا شنو سيتي الكاتيا. Voilà la forme en 3D. C'est bon? Ok, on passe. قلنا هنا révolution c'est la création de la matière par révolution. هنا gauche c'est enlèvement de matière ولكن toujours par révolution. La même chose, on va sélectionner le plan Y, Z. Par exemple, نجي هنا نرسم واحد لو سيركل بحال هكذا، واحد لو سيركل ونرسم واحد لاكس، ندير سورتير دو لاتوليي. دونك الا درت غوغ شنو غادي يوقع؟ هاد لو سيركل هادي غادي تدور 360 دوغري بارابور لهداك لاكس، ولكن ماشي غتكريي لا ماتيير، بالعكس غادي دير انليفمون دو ماتيير. اوكي، ها هي لا ماتيير تحيدات. سي بون. كاين عندي عاوتاني لا فونكسيون ترو هنايا بور فيغ دي ترو بحالها بحال بوش. كاينه لا فونكسيون نيرفور بور باغ اكزومبل باش الا بغيت نرسم شي كابل ولا شي تويو ولا شي حاجه عندها بروفيل يكورب كيت. دونك باش ندير هاد نيرفور شنو خاصني نرسم جوج ديال لي زيسكيس، واحد بيربونديكولار على الاخر. غنرسم جوج ديال لي زيسكيس